على بالك باللي هادي توجعه اكثر من هادي، لا خاطرش هادي هو رخيص، راه عارف روحه بلي رخيص، وهادي تفضحه. هادي دروك العياشي كيبقى يتفرج فيها يقول لك امريكا عندها 4 jours ملي هدت عمان. كيفاش امريكا هدت عمان في الاسبوع اللي ترامب اللي يخوفونا به في المروك؟ ترامب يخوفون به في المروك. كاين اللي ولده ولا بنته صغيرة ما تبغيش ترقد، يقول لها رقدي ولا نجيب لك ترامب. شو اللي يخوفوا به في المروك؟ يقول لك كيفاش من بعد اللي ترامب هدد عمان، السيد هذا رفد طيارته وقلع لعمان. زعما كيفاش هذا؟ هي حلل وناقش دروك، انت حلل وناقش. هذا اللي كرهها دروك العياشي اللي خوفوه بترامب، يقولوا له ترامب هو كل شيء، وترامب رئيس العالم والنفوذ، وغيجيب لنا الصحراء وغيجيب عواوه. ترامب هو عواوه اللي تاكل البز، ترامب عواوه اللي تاكل البز. هي من بعد هذا العياشي عاود يشوف باللي في الاسبوع اللي ترامب هدد عمان، شنقريحة رفد الطيارة نتاعه وقلع لعمان. الضربة تاعك شغل كاع ما كانش ولا حدث، تعقلها ولا حدث ولا حدث. المروكي العياشي اللي ضربوا له المثل بالخمارات، بالخمارات، الاقتصاد ديال الخمارات، ومنا باش يبلع فمه على اخته، باش ما يقدرش يزقي على اخته اللي تمشي للامارات. هذا المروكي يخوفوه بالامارات، يعاود يسمع تبون مجمع هكا حال رجليه مع الصحفيين ويهضر على تبون كشغل راه يهضر على حاجة ما كان والو، لا حدث، حاجة ما كان والو. ماشي نزيد من راسي، حاجة ما كان والو. هذه باللغة العامية بالشعبويه، تبون قالها لها باللغة العربيه، قال له لا حدث والو. تعرف والو. مشى.